بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. دورة الفرسان المكثفة لحفظ القرآن الكريم بجامع مصعب بن عمير رضي الله عنه تحت إشراف الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم بمحافظة الجبيل. يا لها من حظوة عظيمة ينالها أهل حلق القرآن. يا قارئ القرآن ليلك واحة والأفق عندك منظر خلاب. اقرأ كتاب الله فهو شريعة من دونها نهر الحياة سراب. اقرأ لتنقذ أمة في دربها تتثاءب الأزلام والأنصاب. هذا خطاب للعباد فهل وعى قلب وهل غسل العقول خطاب. بلغ عدد طلاب حلقات دورة الفرسان ما يزيد على 90 طالبا يدرسون في 7 حلقات في الفترة الصباحية من الساعة 7 وحتى الساعة 11 قبل الظهر، ويدرسهم 7 من المدرسين الأكفاء الحاصلين على دورات عالية في مجال القرآن الكريم. ومن أهم أهداف هذه الدورة المباركة حفظ أوقات أبنائنا بما يعود عليهم بالنفع والفائدة، الحفاظ على الحفظ السابق بالمراجعة المكثفة للطلاب، زيادة عدد الطلاب الحفظة لكتاب الله من أبناء هذه المحافظة، تنمية المهارات والقدرات الذهنية لرفع مستوى الحفظ لدى الطلاب، زرع روح التعاون والتنافس على البر والتقوى. وقد بلغ عدد المستفيدين من هذه الدورة منذ أن بدأت فعاليتها في عام 1429 ما يزيد على 400 طالب. من أنشطة وإنجازات هذه الدورة المباركة: أولا، حفظ القرآن، وهو من أهم أهداف هذه الدورة والتي تأسست من أجله، وقد جعلت لحفظ القرآن عدة فروع على حسب إمكانيات وقدرات الطلاب في خلال فترة الدورة، وهي 3 أسابيع من 2 إلى 22 من رجب من عام 1432 من الهجرة. فروع حفظ القرآن في الدورة: الفرع الأول حفظ جزء واحد ومراجعة 5 أجزاء. الفرع الثاني حفظ جزئين ومراجعة 7 أجزاء. الفرع الثالث حفظ 3 أجزاء ومراجعة 10 أجزاء. الفرع الرابع وهو خاص بالطلاب الحفظة وهي مراجعة 15 جزءا. ثانيا، من أنشطة هذه الدورة حفظ الأربعين النووية وجعلت لها 3 فروع. ثالثا، حفظ كتيب حصن المسلم. رابعا، إقامة مسابقات أسبوعية لأسر الطلاب وخصصت لها جوائز قيمة. خامسا، إقامة الأنشطة الترفيهية، فالأبناء بحاجة إلى التنويع في البرامج والأنشطة بعدا عن السآمة وتحبيبا لهم في كتاب الله، فأقامت لهم 4 رحلات ترفيهية تتخللها برامج ثقافية وألعاب حركية ورياضية، من تعليم للسباحة وكرة قدم وغيرها من الألعاب الترفيهية داخل دائرة المباحات التي تهدف إلى التعلم والعمل به والدعوة إلى الله. طموحات وآمال: أن نشارك ونساهم بشكل دائم في خدمة كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. وفي الختام، تتقدم دورة الفرسان بالشكر لكل من بذل وساهم بجهود ملموسة مما كان له الأثر البالغ في تعليم أبنائنا وتحفيظهم كتاب الله، وإنه
لتعجز الكلمات عن التعبير عما تجيش به القلوب من ثناء وتقدير وإعزاز لهم في إنجاح هذا الصرح القرآني العظيم. فليبارك الله مسعاهم ويحقق مناهم ويشد من أزرهم إنه جواد كريم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان،